يلغوا زوز اهداف في اقل من 10 دقائق. الهدف الاول OK offside، الكره الثانية الحكم يرجع ما فماش خطا، يقول فماش فاول. كرة للريال تلعب مرتدة، تمشي contre، تتواصل اللعبة لاخرها، يسجل الريال مدريد هدفه الأول عن طريق ال goleador البيتشيتشي جود بيلينغهام. لا راموس، راموس، فما ركنية لريال مدريد. طبعا هنا مسؤولية المساعد، وهنا فما دفع، هنا فما دفع من نافاس، هنا دزوا، هنا دفعوا، مش ممكن، هذه ضربة جزاء باعتقادي. شوط فيه برشا نقاش على قرارات تحكيمية، هذا ما كانش في شوط، بانتظار ما سيكون في الثاني.